فان فاكت: كوكب الأرض عمره 4.5 مليار سنة، الجنس البشري عمره 140 ألف سنة. إذا اعتبرنا الفترة اللي عاشتها الكرة الأرضية 24 ساعة، فإن اللي عشناه إحنا 3 ثواني. 3 ثواني أكهو، 3 ثواني شوفوا إيش عملنا. سمينا روحنا بطريقة متواضعة الإنسان العاقل الحكيم. أما أنت بالرسم هو هيك حاجة باهية إنك تكون ذكي، فمش لدرجة إن تولي ضدك. صحيح قسمنا الأتوم، بنينا ماكينة ذكية تطير في اليونيفيرس تلوجلنا على دار جديدة، أما في نفس الوقت هاك الذرات اللي قسمناهم طبقونا حروب نووية. ثم شكون يخدم هو يلوج على نيوهوم في مجرة أخرى نسى داره اللي يعيش فوقها؟ لا، مستحيل نسموا هذا وزدم. الحكمة مختلفة، فوقت اللي كي يتكلم الحكمة تصغي، واحنا وحدنا غطينا وذينا باش ما نسمعوش كي الطبيعة الأم، وغمضنا عيوننا باش ما نشوفوش إشاراتها وهي تطلب المساعدة. نعرف من الفيزيك اللي كل أكسيون عندها ردة فعل عكسها بالضبط، لذا إذا كنا بالرسم الحكماء ماناش باش نكونوا شوكيين للدرجة هذه. قاعدين نعيشوا في عواصف أقوى من أي وقت، وبرشا جفاف وأعاصير وتصحر وحرائق، كله بسبب التلوث اللي يوصل لدرجة غير معقولة. كربون أكثر، تقليع الجار أكثر، حيوانات أكثر وقفة قاعدة تنقرض 1000 مرة ضعف المويه النورمال من الإنجاز وصلنا له. بين 10 و100 سنة أخرى كل حيوان موجود في كتب الصغار تاعنا باش تنقرض. الأسود اختفوا، وحيد القرن اختفى، النمورة، الغوريلا، الفيول، الدبابة، القطوية، كلهم مشوا في 3 ثواني. حيوانات عاشوا قبلنا سنين اختفوا بسببنا في 3 ثواني. يا ناس فيقوا، عاونونا، رانا جينا في الكوكب الوحيد اللي في المجموعة الشمسية اللي نجموا نعيشوا فيه. ما نحبش ندخل في الجانب الديني، اما كيفاش؟ رانا معجزة. احنا جينا بطريقة مثالية قريبة للشمس، لا هو قريب ونتبشمطوا، لا هو بعيد ونتجمدوا. مترو راو كانت تحرك الارض دوال طبيعية تنجم تصير. نقالكم السيتاسيون هذه. Goldilocks said it best. We are just like this bird does, for we are given medicine from trees, not coincidentally. Paladison says we are family. كل شيء مترابط في الدنيا هذه، من السان فلاور للسان فيش، والمشكلة هذه لازم ندركوها قبل ما يفوت الفوت. فهذا المشكلة كبيرة، ماهيش احتباس حراري ولا تدمير بيئة وتلوث. المشكلة هي احنا. المصائب هذه هي نتيجة افعالنا احنا، انتاجنا احنا. نسينا اللي كل حاجة تساهم في البرفكسيون تاع الطبيعة. الشركات ترجع فينا ماناش مدركين وديكونيكتين، اما نقصت في قوتنا عكس ما يخسايل وبرشا. مناي من الناس اللي يدوا السلطة شحلوا دوسوا تدمير الطبيعة. ما نحبش نخلوا تاريخنا يكتبوه الناس طماعة ومستهترة. واجبنا نحافظوا على الطبيعة الأم من الناس اللي ما يقدروش قيمتها وما يشوفوش جمالها. نادوني مهبول، أما أنا نؤمن اللي من حق ناكل من غلتها، نشرب من ينابيعها، نتنفس اير فريش ونقضي في غاباتها. ما حاجة نساوموا عليها في مجلس النواب على خاطرهم يحبوا يحسوك بالعجز. يقولوا اللي رفرفة الفراشة في الصين تنجم تسبب إعصار في أمريكا. لذا إذا تلامينا يد واحدة نجموا نحدث التغيير ونخلقوا عصر جديد. الحرية للناس الكل، ما كل شيء متروك عليك. إيه أنت اللي تفرج فيا ورا الإكرام. أعمل إفور، خاطر الوقت هو الجوهر، وجوست مع بعضنا نجموا نتعدوا الثانية الرابعة. الفيديو هذا بمناسبة عيد الشجرة 2020. كان عجبك الموضوع عملنا لايك وسبسكرايب، وكان عندك مزيد اكتب لنا رايك في الكومنتات خاطر يهمنا. مع بعضنا نجموا نحميوا الطبيعة. بيس.